اهلا اهلا، الله يبارك راكم هنايا. مساء الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وتكونوا ملاح. بابا راك هنايا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بالجميع. اهلا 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 وعليكم السلام. سلام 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 وعليكم السلام. سالو. alors راني نتبع لي يقول لي سلام سالو بونسوار، واش راكم؟ love you too. ام عبد النور ميرسي، اهلا. واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وتكونوا ملاح كيما نقول لكم انايا، وتكونوا معزين ومكرمين ومهنيين ان شاء الله. انا الحمد لله سافا راني بخير، سقسي عليكم الخير ان شاء الله. نتوما قالي تكونوا بيان. نرحب بكم كوم دابيتود. نقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع، يعني تو الموند ان شاء الله. ميرسي بابا، يعطيك الصحه. tu me à chaque fois طلعني plus haut et plus haut et plus haut. merci beaucoup بابا، يعطيك الصحه. ميرسي. فوالا، اهلا وسهلا بالجميع. نقول لكم اهلا بكامل الشعب الجزائري، واحد عبد يعني، والجزائر كامل، القطر الجزائري كامل، حومه دار نفر كامل. نقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نحيي تانيك جيراننا المغاربه والتوانسه والليبيين، يعني كامل نحييهم تحيه خاصه وخالصه. tous les Algériens qui sont en dehors de l'Algérie, les خارج الجزائر, surtout en France, au Canada aussi, enfin partout dans le monde. راكم vraiment partout. des fois تحيروني وين راكم، طوكيو je sais pas, donc vraiment راكم partout. donc نحييكم. انا قانيت من وين راكم نحييكم. نحيي اخواننا العرب في كامل البلدان العربيه، نقول لهم اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا. نحيي تاني كامل اللي نعرفهم الاجانب، كامل les étrangers que je connais pas. donc en général نحيي tout le monde، الجميع نحييكم ونقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا. bonsoir. يعطيكم الصحة. سلام سويا، j'espère que tu vas bien. أنا يا الحمد لله، سقسي عليكم الخير. ça va يعني je vous remercie. ça va, merci. الحمد لله. moi aussi je vous salue tout le monde. المعدنوسية exactement. alors سيلا نوال exactement. اليوم إن شاء الله نديرو المعدنوسية. هاد لو بلا هذا c'est un très ancien بلا قديم. يعني انا تعلمته على ماني الله يرحمها كانت ديرو، يما تانيك ديرو، دونك تعلمتها عليهم. سي ان très ancien بلا الجيروا. انا نقول الجيروا باسكو يعني تعلمته انايا في الجزائر، بصح بيتكم لو كان نتوما قانيت تقولوا لي اسكو يعني في جهتكم ديروه، اذا راكم في الشرق ولا في الغرب ولا في الجنوب ولا اسكو هاد لو بلا ديروه نتوما قانيت. دوك نديروه مع بعضنا وقولوا لي سي ان بلا très simple، ما فيه absolument rien، يندار en 20 minutes. هو باللحم، يعني اون جينيرال يديروه باللحم الغنمي، ونقطعوه صغير ونقطعوه كيما تاع الشربات. تشوفوا ان شاء الله الطريقه. على بالكم ناس الجزائر يعني دوك تشوفوا لي زاجيروا يشاطروني الراي. زمان سي غار وين يديروا لو بولي، ماشي كيما دوكا، يعني ما كانوش يطيبوا بزاف لو بولي، يطيبوا به يديروه شطيحه ولا بطاطا بالدجاج، مي ماشي بزاف. كانوا سورتو يطيبوا باللحم، سورتو الغنمي. يعني حنايا لي بلا تاعنا سي دي بلا تري سامبل. انا نهضر على الجيا، سي دي بلا تري سامبل. يعني يديروا اللحم باللفت، بالخرشف،
لحم هكذاك جواز بيض بالخرشف، ولا ما بالكرافس. كرافس يكون هكذاك عريض، يديروا اللحم جواز بيض هكذاك بالكرافس ويعقدوه بالقارص والمعدنوس ولا الدجاج. دونك سي دي بلا تري تري سامبل، بصح البنه واش نقول لكم، دي بلا سافورو، دي بلا بنان. مي الحاجه اللي حبيت نقولها لكم كانوا في لا سامبليسيتي، كانوا في لا سامبليسيتي. والدجاج يعني ما تفهمونيش غلط، ما تفهمونيش غلط، يطيبوا بالدجاج هذاك دجاج عرب الله الله، كانوا يديروه تانيك البركوكس، يديروه تانيك بالدجاج، ولا يحمروا الدجاج. عندهم هذيك الطنجره تاع الفونت هذيك الثقيله هذيك، ديجا دوكا هي ولات على مود، تنجر يعني يهبلوا ويحمروا فيهم الدجاج. وسينو شطحه تاع الدجاج حمراء بالحميصه، واش نقول لكم. مي ماشي كيما دوكا رانا نديروه باني، ورانا نديروه مقلي، ورانا نديروه غولي، ورانا نديروه كدا، ورانا نديروه كدا. زمان لا زمان اي سورتو الجي يحبوا اللحم، كانوا يديروا بزاف اللحم والغنمي. دونك انايا اليوم جبت لكم هاد لو بلا اكزاكتومون كيما تعلمتوا انايا. دونك نتوما قولوا لي اذا ديروه كيما انايا ولا ديروه ديفيرامون. نحب نتعلم من عندكم، يعني كيما تتعلموا من عندي ماذا بيا انا قانيت نتعلم من عندكم. دونك قولوا لي اذا ديروه كيما انايا ولا ديفيرامون. خلوني انا تاليك نتعلم من عندكم. يعطيكم الصحه. يلا نبداو تو سويت. دونك نديروا هذه المعدنوسيه، سي ان بلا خفيف، يعني فطور ولا عشاء فريمون خفيف. ونديروا معاه ان ديسير، تحليه اللي يسموها البالوزه هذه تشبه بزاف لل قولوا لي تشبه الواش. هيا قولوا لي، هيا راحت لي، استغفر الله يا ربي. للمحلبي، تشبه بزاف للمحلبي. برك المحلبي نديروه بلا بودغ نتاع الروز، لا بودغ دو ري. هذا لا هذا نديروه بلا مايزينا. مي ان تري بون ديسير. برك انايا اليوم مانيش راح نديرو كيما تعلمتوا على ماني تالك. ماني كنديرنا البالوزه في رمضان، كي يجي رمضان دي بالوزه، نهار نديرو محلبي ونهار نديرو البالوزه. بصح انايا البالوزه هذه غيرت فيها وبدعت فيها. دونك ما جبتها لكمش كيما تاع زمان. اذا نقول لكم كيفاش كانوا يديروها زمان ونقول لكم كيفاش نديرها انايا، وانتم شوفوا كيما حبيتوا ديروها. دونك يلا بسم الله نبداو تو سويت. نجيبو طنجره هكذا، نشعلوا عليها، ندير فيها شويه زبده، يعني مغرفه معمره هكا تاع الزبده. راني قطعتها رقيقه هنايا. دونك ابوبري اون بون كويير هكا تاع زبده. واش ندير معها الزبده هذه؟ ندير معها قطره زيت. خي على بالكم الزبده كي تقعد وحدها الغيس تحرق. دونك ندير معها قطره برك تاع زيت باش الزبده برك تاعي ما تحرقش. جو كخوا جون اوري بوزوان هذه تو تالور. دونك نخليها هنايا، نخلي هاد الزبده هذه تذوب. وعندي انايا شويه لحم الغنمي قطعته صغيور، قطعته كي تاع الشربه، كي شربه حمراء ولا جاري فريك ولا شربه بيضاء، يعني اون بوتي مورسو. انايا جبت غنمي، يفو ميو غنمي باسكو باش يطيب لنا تمتم. عباكم لو فول البقري يعني يبطى باش يطيب. دونك نجيبو غنمي هكذا. واش نزيد تانيك؟ نخلي برك الزبده تذوب باش ندير هذاك اللحم يتقلى تو بتي بو. وندير لها بصله تكون مليحه، اللي قطعتها كاني رقيقه. يخي تعرفوني انايا عشاك فوا نقول لكم انا ما نحبش البصل مسكرفتش. بون تقدروا ديروه يا اوكان بروبليم، مي انا جو تروف بلي يطلق بزاف الماء، وهذاك الماء هذاك انا يجيني مر، يطلق بمراره. دونك ما نحبش سوا نقطع يعني البصل نقطعو، سينو كاينين دوك هذوك لي زاباري هذوك يقطعوا لكم البصل تري بيان. بون اذا حبيتوا تسكرفجوه ماشي حنقول لكم جامي. دونك يفو مي
تقطعوه وتقطعوه رقيق باش على فان نلقاو غير المرقه. ما لازمش نشوفوا هذاك البصل، هذاك البصل لازم يطيب ويدبال ويروح مع اللحم تاعنا. دونك نجيب اللحم، هاوليك انا عندي شويه برك تاع اللحم، يا ربي عندي واحد الرطل، واحد الرطل تاع اللحم. وشوفوا كيفاش قطعته صغيور. خليت شويه شحيمات، يعني ما نحيتش كامل الشحم، شويه يطلق شويه البنه. دونك نديرو نقسلوه دوكا شويه هكذا. و بون هي معدنوسيه، هاوليك المعدنوس. انا هذه ما تعلمتهاش على ماني، بصح انا نحب نديرها. واش ندير دوكا؟ جو برون لي تيج نتاع المعدنوس، نقطعهم كاني رقاق ونرميهم. نعرفوا بلي حنايا لي كو تاع المعدنوس فيهم بزاف لو غو، دونك باش يطلقوا لي لو غو فو با يلصق لنا. دونك جو برون ان بو، ندي شويه هكذا، شويه برك هكذا برك، ها غير شويه برك. شوف غير شويه برك هكذا، ونقطعهم رقيق رقيق. هذه فوالا، مي ما لازمش نشوفوها، لازم تقطعوه رقيق، ما لازمش كاع نشوفوه على فان، يفو با نشوفوه، لازم تانيك هذا يذوب. فوالا شوفوا فريمون ان تو بتي بو، ها غير شويه هكذا. هاو مد شويه لون اللحم تاعي، يعني شويه برك الى دوني لون. جيسبر راكم تشوفوا فيا. زيد له شويه برك الفورنو، وندير له هذيك البصيله تاعي، بصله يعني وحده موين، واحد البصيله موين قطعتها صغيره. وين راهي هي هنايا. يعني ابوبخي هكذا البصله اللي قطعتها، هذا هايليك نديرها هذه، نرجعها نخلوه يتقلى شويه البصل تاعنا. يا سلام ديك الريحه اللي تطلع تاع اللحم والبصل، ديجا الريحه راهي تطلع مع هذاك المعدنوس اللي درناه. خليني نشوفكم هكا شويه. الله يسلمك ويحفظك ان شاء الله. الله يحلي ايامك مينوشا ميو، الله يحلي ايامك، يبارك فيك يبارك فيكم. الو قولوا لي اذا نتوما تعرفوا هذا لو بلا اذا ديروه. كوكو qu'est-ce que tu prépares? Alors qu'est-ce que je prépare? Je prépare المعدنوسيه. Pardon. Je prépare المعدنوسيه. C'est un plat انا تعلمته يعني على ماني من الجزائر دو شيكاغو. اهلا وسهلا. دونك حبيت نعرف اسكو نتوما كاني ديروه. الو قولوا لي اسكو ديروه. يا قوت الله يسلمك. دوماج جي لوبي لو ديبي. الوغ دوك نعاود. سي تو as loupé جو نعاود لك، مي جو في ليسي لو لايف هذا. دونك وقت اللي يكون عندك الوقت عاودي روحي شوفيه. جي جوست مي شويه نتاع الزبده مع قطره تاع زيت باش هذيك الزبده ما تحرقليش. عندي اللحم ان تو بتي بو، يا ربي واحد 250 غرام ولا مقطع صغيور، درتو مع هذيك الزبده
درت بصله تاني مقطعه رقيقه وراني هكذا نقلي فيهم، نقليهم هكذا شويه بور دوني ان بو دو غو. هادوك لي تيج نتاع المعدنوس تاني قطعتهم صغيورين ورميتهم. سي تو سكو جي في pour l'instant, mais je vais laisser le live, je vais le laisser. Alors قلت لكم ناس زمان ما كانوش يديروا بزاف لو بولي، مي نتوما تقدروا ديروها افيك لو بولي. اذا حبيتوا ما حبيتوش ديروه باللحم تقدروا ديروه افيك لو بولي. ديروا صدر نتاع الدجاج تانيك قليوه مع البصل، يعني كيما رانا نديروا هذا. ديروا البصل الدجاج البصل بيان سور. دونك تقدروا ديروه بالبولي. بون je vais vous dire que même la viande hachée تقدروا ديروه بلا viande hachée، مي انا جو بريفير دو لوين هكذا باللحم هكا صغيور، يعني فريمون نحبو هكذا. هاو دبال البصل تاعي دبال شويه. جو في اسيزوني. واش ندير؟ الملح، فلفل الكحل ماشي بزاف، نسم غير برك فلفل الكحل، وقانيت القرفه. يخي تعرفوا لي صوص بلانش دواهم القرفه تانيك ماشي بزاف، ما تكحلناش المرقه تاعنا. هكذا ندني لكم هكذا باش تشوفوا ميو. وي يخي هكذا خير. سينو تشوفوا جو في فيغ سا. شوف انا تانيك هنايا معاكم. الوغ كلشي مبروك بلكم تشوفوا. ايا تري بيان. راني نشوف في روحي دوكا. فوالا تري بيان. الوغ نقصلو بيان بيان بيان. هكذا تري بيان. عباكم هذه جاتني بزاف كبيره، بزاف كبيره. نجيب واحده اخرى لي ترو غراند. ايوا وقيله هذه خير. يا سلام نتربي. نزيد شويه قبل ما نمرق. نزيد جو في ليسي encore un peu ونمرق ويحفظكم ان شاء الله. وي سي فري nos parents auparavant. alors هذه سي تري انتريسون. auparavant وي لو بولي ما كانوش يديروه بزاف. الشطيحه تاع الدجاج بيان سور لانكونتورنابل. الشطيحه تاع الدجاج كانوا يديروها، مي ماشي كيما رانا دوكا حنايا un roulé de poulet ou etc. donc حنايا on cuisine beaucoup plus بالبولي. كان عندهم هذاك لو بولي فيرمي الله الله، كانوا يربوا الدجاج فريمون الله الله. حنا في دارنا كي تربيت انايا كان عندنا الدجاج، وكانت عندنا السجنه تاع الدجاج ولي زو، ونروحو نجيبو لي زو وكنا نمدو لهم ياكلوا واش يقعد لنا لي ديشي كامل اللي يقعدوا لنا تاع الماكله ايتو. نروحو لهذيك السجنه تاع الدجاج نحطوا لهم سورتو لو بان. كان كي يقعد لنا لو بان نشمخوه بالماء ونديروا لهم سفيريه لهذوك الدجاج ونمدو لهم وي لو بون فيو طون. دونك هادي نروح نسخن شويه تاع الماء. نغسلو. شوفوا كيفاش راهو هكا، يعني البصل بك تقلى. تري بيان راكو شفتو الله يسلمك.
الوغ لي زيبيس اللي درتهم ملح فلفل كحل وقرفه، سي تو سكو جي مي. هذا ما كان. دوكاتيك نديرو الحميصه. انا الحميصه تاعي طيبه الزبده، دونك ما نديرهاش دوكاتيك، نديرها كي باسكو دوكا علاش نسموها المعدنوسيه. دونك جو في ريبروندر هاد اللحم هذا، جو في لو ريبروندر وندير له ولاد الدجاج اكسيتيرا. كي نرفد هاد الدجاج نحط الحميصه تاعي. بصح نتوما اذا الحميصه تاعكم ماشي طيبه ديروها دوكا في هاد المرحله هادي، يعني افيك لا فيوند ديروا بيان سور الحميصه تاعكم تكونوا شمختوها، ما ديروهاش هذاك بلا ماشي مشمخه ولا مي لا ماشي طيبه ديروها دوكاتيك افيك لا فيوند. نجيب الماء نمرق، ما نمرقش بزاف باسكو انايا ما عنديش لا كونتيتي بزاف. هكذا كاين بزاف اللي يحبوا يمرقوا ضربه واحده يعني على جهه. انا لا انا ماذا بيا نمرق بالعقل، مامي لا زدت معليش، مي نخاف ما داك يجيني تشورورو، يجيني الزغلي والماء يغلي، دونك جو نفو با. بصح كمان نزيد شويه، نزيد ان تو بتي بو هكذا. شوفوا كيفاش مرقت، نجيب لكم لهنايا تشوفوا. فوالا شوفوا كيفاش مرقت هكذا. نزيد له بيان، نغلق عليه ونخليه ترانكيل، ما كسلوش راسو، ما يكسل لي راسي، نخليه يطيب. نجي نمسح هذه باش نروحو نديرو البالوزه تاعنا هكذا. هذه نخليها نسحق بعدك بوغ المعدنوس. ماذا بيا نشوفكم هنا خير. المعدنوسيه، وعليكم السلام ورحمه الله. انيا راني ندير في المعدنوسيه. الوغ انايا كي نديرها جو لاكومباني افيك ريان دو تو، جو لاكومباني با، ناكلها غير بالخبز، يعني فيها مريقه وفيها هذاك لا فياند اي دوك تشوفي افيك لي زو. دونك نحط ان مورسو بالمرقه والخبز et je mange ça avec une salade, soit فطوري soit عشايا je fais ça. mais vous êtes libre, يعني نتوما ديروا دي فريت، ديروا واش حبيتو. انا pour moi il est complet. c'est vrai que c'est un plat خفيف ماشي ثقيل، mais pour moi il est complet. et puis كيما تعرفوا يعني ils étaient les gens étaient très simples, était très simple. كانوا راني شافيه انايا ماني ميم يما elle est comme ça. يما طيب بزاف، دير 3 4 بلا، مي 3 4 بيتي بلا. باغ اكزومبل دير معدنوسيه، دير شطيحه نتاع زروديه، دير فلفل بصل وطوماطيش، ولا تكتوكه ولا دونك القيمات. دونك سي فو فولي تقدروا ديروا معاها حاجه واحده اخرى، كيما يقولوا لي زانغلي فيل فري. فضيله اهلا وسهلا ومرحبا، بيان سور اهلا وسهلا مرحبا بك. زينب جو في ليسي لو لايف، درت غير المعدنوسيه. دوك نديرو هذيك البالوزه، يلا باسكو البالوزه لازم تبرد. دوك نديروها هكذا كسرونه. غادي نديرها من هنايا، نشعل هذا، نهضر عليها. امل جو سي با بوركوا tu m'as appelé في الواتساب. امل pourquoi tu m'as appelé في الواتساب؟ je ne sais pas. Je vais essayer de lire
الوغ هذه امال مرت خويا، نقول لهم باللي عيطوا لي في الواتساب غير اذا حاجه اورجون، كاش زبله درتها ولا نديروا البالوزه. الوغ البالوزه واش فيها؟ نعطي لكم لانسيين بلوزه، يعني لا روسيت انيسيال، لا روسيت اللي كانوا يديروها زمان. يديروا الحليب، السكر، لا مايزينا و المزهر، سي تو. هذه هي، ويديروها في فوارات يخلوها تبرد. كي تبرد يديروا لها القرفه هكذاك من الفوق وياكلوها. الي تري بون، يعني الي تري بون. انا جو سوي با تري فان، جو سوي با تري فان دو البالوزه تاع زمان. كوكو ناكلها نموت على لو غو تاع القرفه افيك المزهر، جادور سا. المحلبين نموت عليه. مي انايا اليوم غيرت فيها دوك تشوفوا كاش راح نديرها. بون ما نخرجش بزاف على لا روسيت، سافا اتر ان بو لا ميم، مي نزيد شويه زيادات. نعاود نشعل، ندير لو لي. هنايا عندي ركله تاع حليب، بسم الله. ندير 1 لتر دو لي. الوغ هنايا واش ندير له؟ هنايا عندي 5 مغارف نتاع سكر كريستاليزي. انا درت 5 مغارف. جو تروف باللي 5 مغارف في 1 لتر دو لي يعني الذوق معتدل. بصح ترجع لكم اذا شفتوه باللي حلو بزاف في 1 لتر نقصوا شويه السكر، ديروا 3. اذا شفتوا نتوما تموتوا على السكاكر، تموتوا على الحلو، زيدوا شويه اكثر. مي انا جو تروف 5 مغارف ماشي معمرين بزاف، 5 مغارف تاع عشاء ماشي معمرين بزاف. جو تروف كو سي يعني سي بيان. دونك 5 مغارف نتاع السكر كريستاليزي، نزيد له 3 مغارف تاع مايزينا، 3 مغارف تاع عشاء تانيك ماشي معمرين بزاف نتاع مايزينا. ندير هكذا باش ما ديرليش لي غرومو. بون لا مايزينا ما ديرش لي غرومو كي يكون الحليب بارد، مي اون سي جامي. انا شو ان تران دو فوار اذا اوكي. دونك سي با اورجون، ما عاودتليش، دونك سي با اورجون. يشبه المحلبي، كاين بزاف اللي يديروا المحلبي بالمايزينا. وي بصح المحلبي اون جينيرال سي افيك لا بودر نتاع لو ري، لو ري مطحون. بون وحده قالت لي لا كونيكسيون راهي ثقيله، صح؟ دونك فوالا. واش نزيد لها انا دوكا؟ نزيد لها لو زيست نتاع حبه شينا. الوغ ندير لها الشينا تاعي راهي مشله، ندير لها لو زيست نتاع الشينا. صدقوني تعيشوا، اسيي البالوزه هكذا وقولوا لي. دوك تشوفوا هذيك نديروها دو غو هذه تاع التشينا، ونديروا نص تشينا هكذا ونص شوكولا. الوغ واش نقول لكم، التشينا افيك الشوكولا واش تجي بنينه. سي تري بون. لا كومبينيزون تاع هاد الزوج هايله. جبت كلش فوالا، يا سلام. ونزيد كانيت بون ما نديرش لو جو كامل، ندير لو جو تاع نص حبه تشينا. نجيب موس واحد اخر، هذا درت به البصل. نو ما درتش به البصل فينالمون، نو درت به المعدنوس، معليش خفت يكون فيه ريحه البصل. ندير نص برك، تقدروا ديروا حبه تشينا كامله، مي انايا ندير نص برك هكذا. هادو نخليها، هادي نجيبها نديها.
نضربوا عليه طله الجواز تاعنا. تري بيان، خليه في غربو ما نقلقوهش، ما نغفلوش عليها سينو تشد لنا في لو فون تاع الكسرونه. Je vais essayer de lire un peu. الله يسلمك نوال، ربي يخليك. سي كيف يعني سي باغي 1 لتر دو لي. وي هذيك ياك حليب. لو شوكولا اي اورانج سي تري بون، سي مانيفيك. لا كومبينيزون نتاع شوكولا اي اورانج روعه. تقدري ديري لو زيست تاع القارص. وي بصح القارص مع الشوكولا ما نعرف انايا جو تروف با بيان. جو تروف با بيان. تقدري باغ اكزومبل ديري نوا د كوكو وقارص يجي مليح. زينب جو بريبار اون معدنوسيه و جو بريبار دوكا بلوزه. دونك جو في ليسي لو لايف كي نكمل ان شاء الله. روحي شوفي فيه غدوه غير غدوه، شوفيه وقت اللي حبيتي. نسلمكم. Le jus d'orange ne décompose pas le lait. Non, il ne décompose pas. Non. Vous allez voir, يجي يعني كان تسييه sauf إذا سيتيه وديكومبوزالك. Et ça m'étonnerait. Non, il ne décompose pas. Je le fais tout le temps comme ça. C'est une tuerie. Vraiment une tuerie. ربي يحفظكم. شتو ولا ريحة رمضان تجيب جبنة. La connexion est parfaite. Très bien. نجية الله يسلمك. الله يسلمك. Alors j'ai cet accent là de maman, de Ima et ma grand-mère. Donc Ima تربت في القصبة. Mani aussi. Et donc voilà كانوا يسكنوا في علي مدفع. alors اللي يعرفوا القصبة دار ماني في علي مدفع. وجدي كان عنده طابلة تاع الخضره والفاكهه، كان يبيع الخضره والفاكهه. فوالا يعيطوا له الحاج يوسف. دوكا لا ري تاعهم اسمها ابراهيم فتح. لا ري ابراهيم فتح. انايا البلوزه تاعي بدات تعقاده. نحب هاد لو فوي هذا صغيور يروح كاع في لي باروا تاع الكسرونه. تري بيان. نخليها حتى تجيب الغليه. راهي ا غران فو. درتها ا غران فو. برك شوفوا ما حبستش، يعني ما حبست تحرك. لا سوب تاع لونيون تلقايها في يوتيوب تاعي. راني حطيت لكم لو لين تاع اليوتيوب. جي في لا سوب à l'oignon. Tu vas la trouver. Belouza, oui. Ah bon, tu ne connaissais pas? Très bien. Elle est magnifique. Siha, elle est trop bonne. ابو خالد واحد اسمه ابو خالد قال لي ديري لنا ظلمه عراقيه. ابو خالد تعيش وريني كيفاش ديروا الظلمه العراقيه، وان شاء الله ندير لكم ظلمه عراقيه. بصح قولي كيفاش ديروا الظلمه العراقيه ومنكم نستفيد. داكور نعاود لكم. درت ريتله تاع حليب،
5 مغارف نتاع سكر كريستاليزي، ودرت 3 مغارف نتاع مايزينا، درت لو زيست نتاع حبه تشينا، حبه برتقال، ودرت العصير نتاع نص حبه تشينا. تقدروا ديروا حبه كامله، مي انا جو تروف نص حبه كفي سافي. هذا ما كان، هذا واش درت. ودرت شوفوا ثاني واش نزيد. انا البالوزه تاعي راهي تغلي، شوفوا كيفاش راهي، وشوفوا كيفاش راهي ثقيله. ان شاء الله راكم تشوفوا. فوالا نطفي عليها. نقعد نحرك شويه باسكو دي فوا كي تكون مازالها سخونه تلصق شويه في الفون. دونك نقعد شويه بالخلا. هذا درتو افون، يعني اون برانسيپ لا اون برانسيپ نقصلو باش ما نطولش عليكم. دونك درتو افون، واللحم قطعته صغيور منها باش يجيني سهل الماكله، ومنها باش يطيب تمتم. دونك فوالا هذه واش ندير، نقسمها على زوج. وحده ندير فيها شويه كاكاو باش تجيني غو شوكولا، تقدروا ديروا لها شوكولا دايبه، مي بون من غير تاع كاكاو سا سوفي لارجمون. وحده نخليها كيما راهي. نجبد هنايا اون سباتول، ولا نجبد دو سباتول. فوالا هكذا. نجبد هادو، بسم الله، ندير نص هكذا، ونزيد. شكون راح يجيب لي طرشون من جهه من ولا سبا لابين، خلاص ما نشقيكمش. هاو كاين بابي. هكذا نص. حبيت ندير تشينا اكثر من شوكولا. حبيت نجبد كلش. شوفوا معدنوس. شوفوا سي تالمون بون، ما حبيت نخلي والو. ها نجبد كلش، منها الخساره ماشي مليحه، اي منها سي ترو بون سا. ندي هذه هنايا. واش ندير دوكا؟ هذه ندير لها مغرفه نتاع كاكاو اون بودر. خيرت هذاك لو مارون ماشي هذاك لو نوار. هاوليك نعاود نجيب هذه. نديروليش لي كريمو. انا درت مغرفه بيض، نقدر نزيد نشوفها ماشي بيان بالشوكولا، نزيد ان بو. شوفوا نتوما يعني ماشي مقادير لازم بالغرام اكسيتيرا. شوفوا يعني قلت لكم السكر كيما تحبوا، حقني السكر كيما تحبوا. جاتني كلير. نزيد لها شويه تاع الكاكاو. وي نزيد لها شويه تاع الكاكاو. نزيد لها تو بتي بو. نزيد لها شويه برك. نجيب مغرفه. هذا كنت صفيته بصح الكاكاو مليح. علاش ما ديريش الكاكاو؟ علاش من الاول من فضلك؟ وقتاش من الاول؟
وقتاش من الاول. غير الا حبيتي ديريها كامل كاكاو، سينو كيفاش انايا نقصت درت نص نص، دونك جو بو با نديرها في الاول كامل. نو هكذا تري بيان. يا سلام، شوفوا خير راكم تشوفوا. فوالا راكم تشوفوا بيان، راني نشوف بلي راكم تشوفوا. هادي سي بون ما نسحقهاش. نجيب انايا الكيسان تاوعي، بسم الله. فوالا هادو نحطهم هنا. نو ما راكمش تشوفوا بيان ولا سي؟ نجيب لكم لهنايا خير. هكذا هكذا خير. الوغ انا واش نو هادي تجيني ريحه نديرهم هنايا باردون، مي نحطهم هنايا باش ما تجينيش ريحه هذا في الديسير تاعنا. وي نحطو هنايا خير راكم تشوفوا. دونك نحط شويه شوكولا، نخليه تبرد هذيك الشوكولا شويه برد، ونزيد ندير لوطخ مواتي نتاع التشينا. شوفوا حبيت ندير حاجه واحده اخرى. الوغ حطي انت هذيك القطره، دوك انا نديك ليها وانت تحطي جو سوي سيغ. حبيت قبل ما نحط في الكيسان واش نزيد هكذا دي بيبيت دو شوكولا هكذا. نحط هذه كامل، هيا نحطهم كامل. دونك شويه تاع لي بيبيت شوكولا، الوغ تكونوا تاكلوا الديسير تاعكم وهذوك لي بيبيت هذوك يترتقوا هكا دون لا بوش مانيفيك. الوغ فوالا j'espère que ça vous plaît. يا سلام يا سلام، ريحه التشينا والشوكولا. يا ربي ان شاء الله نتمنى تسيوهم، فريمون نتمنى تسيوهم. et vous allez voir que c'est magnifiquement magnifique. alors نزيد هذه شويه، هذه بعدا حقرتها كامل. Voilà. Très bien. شوفوا نتوما تقدروا تخلوهم هنايا 10 مينوت. شوفوا هذيك دارت لا بروميير كوش هذيك وجمدت. انايا بوغ الي بلو فيت نحطهم يعني في الكونجيلاتور 3 4 مينوت ونولي. داكور. لا فاني enfin لا فاني نو لورانج اللي عندي واش ندير؟ نحكم هكذا اللوز افيلي محمص بيان، نكسرو هكذا بيدي وندير هكذا كم شابرك ان تو بتي بو هكذا. هذه نشللها فيها شويه شوكولا. هذا نزيد له شويه تاع الماء ان تو بتي بو هكذا شويه برك. جو سوي سيغ بلي لو كان نتوشي اللحم نلقاه طاب، دونك ولا غير طاب نقسلو. وي طاب نقسلو وشوفوا كيفاش يطيب صفيفر. الله الله، ريغاردي
فوالا شوف. والمريقه هذيك تجي ثقيله، تجي فريمون بيان. هذا ندخل هذاك اللوز. دونك اون اورا راني هنايا برك اون اورا هذاك لو كروكون نتاع شوكولا، هذاك لي بيبيت. وهنايا تانيك اون اورا اوسي ان كروكون تاع اللوز، باش واحد ما يزعف على الاخر يخي. هكذا. نجيب لها واحده اخرى باش ما نخلطهاش مع تاع الشوكولا. توت فاصون تاع الشوكولا صاي ما نسحقوهاش. باوي ما نسحقوهاش. هذا كانيت، هذا كانيت. هيا نقرا معكم شويه تاع لي ميساج حتى ما بيد متزوجه عراقي. الدولمه هي عباره عن خضروات باذنجان وحده قالت لك انا جزائريه مزوجه مع عراقي. الدولمه هما المحشي، محشي خضار. يديروا سورتو هذيك الباذنجان الصغيره. كاين هنايا الباذنجان تتبع الباذنجان هذيك تاعنا لا نوار، وتتبع البيضه. وكاينه وحده فيولي تجي. دونك يديروا هذه محشي خضار، تجي فريمون بيان. ان شاء الله تعاود تقول لنا. heureusement que je ne suis pas enceinte, moi je suis de Paris. كنزه سي تري فاسيل. يعني لو كانت نوضي دوكا تعاوديهم هاد لي روسيت سي تري فاسيل، فريمون تري فاسيل. يسلمكم. والله ماذا بيا تسيوها. ميم البلوزه لوريجينال اي تري بون، يعني مانيش نقلل من قيمتها، الي تري بون. مع المزهر اي تو سي اون توري. مزهر وقرفه واو. مي انا جو لا بريفير كوم سا اشاك فوا نديرها هكذا. وي دون لي دو يا دو لورانج. على بها قلت لكم اورانج اي شوكولا تجي روعه، فريمون روعه. لو غو تاع لا كومبينيزون دايوغ ميم في لي زوتر ديسير، لا كومبينيزون تاع شوكولا اي اورانج روعه. ان شاء الله هاد الايامات ندير لكم لموسه لورانج. لموسه لورانج كنت صغيره، كان في عمري شي با 15 كنت نديرها بزاف. كانت نتاع مازال لي الان، يعني مازال عندي الكتاب تاعها نتاع السيده رزقي ربي يطول في عمرها ان شاء الله. سيتي بارمي لي بروميير ليفر اللي كانوا في الجزائر يدوروا ابار بون بيان سور هذاك لانسيان تاع فاطمه الزهراء اي تو. دونك تاع السيده رزقي لا موسى لورانج تاعها روعه. ان شاء الله جو في لا فير هاد لا سيمين هادي ان شاء الله نديرها لكم في يوتيوب. ديروا لي اشتراك. هيا راكم كامل هنا. شحال رانا؟ هيا نشوفوا شحال رانا هنايا. قولوا لي رانا 1900. هيا 1900 اللي ما دارليش اشتراك يروح توكا توت سويت. راني حطيت لكم الرابط، هاوليك روحوا ديروا لي اشتراك. ان شاء الله تانيك دوما ولا ابخي تما ندير لكم. درت لو البارح درت ان كيك لينا اي بي بون هنايا في الدار كلاواه اي تو، وقالوا لي واو يلي بون اسكو درتيه؟ قلت له والله ما درته لهم. قالوا لي يلا يعني مولا بيتي وصابرين، قالوا لي ديريه لهم. il est très bon، un très bon marbré، كيك ماربري. ودرت له شوكولا من الفوق avec des amandes grillées grossièrement مكسرين grossièrement vraiment grossièrement. حكمتهم بالحلال، عطيتهم بالحلال للراس، كسرتهم برك شويه وخلطتهم avec الشوكولا ودرتهم من الفوق. ça fait je dirais pas rocher non، ça fait un peu sneakers. ça fait وهنايا d'ailleurs il est là regardez comme il est beau. et puis هذا كامل لوز avec le chocolat. regardez كيفاش يجي ماربري الشباب. il est vraiment magnifique. بسم الله. vraiment super، il est excellent.
on l'a adoré, nous. Regardez كيفاش يجي marbré. ونوريلكم l'astuce كيفاش يجيكم هكذا. كاين بزاف اللي par exemple انا ما بيل سور قالت لي سهيله انايا مون كيك marbré قالت لي لو شوكولا يجي معمر. et pourtant je fais la même chose كي الشوكولا كي فاني. alors نوريلكم كيفاش باش يجيكم comme ça marbré. Regardez, et puis vraiment très très moelleux. Allah Allah, شوف. Inch'Allah, هاد la semaine نديرو لكم في YouTube. Inch'Allah, je vais vous faire beaucoup de recettes. ديروا لي برك اشتراك وطلعوا لاشين. هيا طلعوها، عباكم انا طماعة sans pitié. راني نستنى مليون. ما تقولوليش واو طماعة بزاف والله والو. راني نستنى في المليون. De toute façon, شحال راني دوكا 143 ou la 144, c'est magnifique, c'est extraordinaire. بصح طماعة راني نستنى مليون. نروح نجيب هذيك لو ديسير تاعنا. تري بيان. هاي درت لي هذيك لاكوش الاولانيه. دوكا نديرو لا دوزيام كوش نتاع اتاندي. ندير بالفرشيطه. وشوفوا يعني ما تجيش ريغاردي ما تجيش يعني اون بلوك. سي بور سا اللي قلت لكم مقادير نتاع 3 كويير نتاع مايزينا فريمون بيان. ريغاردي كي تاكلوها بورتو ما درنا لها ني زبده ني والو. dans la bouche تجيكم فوالا ما راكمش تاكلوا غير في لا مايزينا ولا تجيكم فريمون مانيفيك. عارفوا انا هذه نحبس لها. دونك جو في فيغ سا. بسم الله. يا سلام. وكي تكونوا تاكلوا دونك اون كوش هكذا اورانج اي اون كوش شوكولا. واش نقول لكم دان لا بوش؟ واش نقول لكم؟ روعه. سوبر. Et puis ça fait joli, vraiment on dirait يعني هذوك les desserts اللي نشوفوهم dans les livres ونشوفوهم تاع les grands pâtissiers, alors que ça vient de chez nous. Ça vient vraiment de chez nous, من عندنا من زمان. Nos mamans, nos grand-mères كانوا يديروا هذا لو ديسير. نزيد شويه روحوا بالعقل باش ما توسخوش لي فيغين تاعكم فلي الفوارات نتاعكم. فوالا سوبر. دوكا اليكم الاختيار. ديروا كيما تحبوا. انا هادو ندير لهم شويه قرفه. ندير لهم قرفه كيما بكري هكذا. الوغ كاين اللي يروح يقولوا لي اسكو لو غو تاع القرفه افيك لو شوكولا افيك لورانج il va pas déranger. انا نقول لهم نو ça va pas déranger. mais si ça vous dérange اوكي ما ديروش القرفه. mais انا pour moi ça dérange pas, au contraire j'adore. نديرو لهم هكذا فريمون كيما بكري.
suis en train de me concentrer باش نديرها بيان. ونكملوا المعدنوسيه تاعنا. دوت فاصون المعدنوسيه سي بون كي اللحم طاب خلاص. هذاك دقيقه نديروه فوالا. هادو غانيت vous faites ce que vous voulez. انا ندير هادو، ندير شويه بون هنايا عندي شويه تاع الجوز، دونك ندير حبيبات تاع الجوز هكذا. دوك نجيب نوري لكم. يعود تانيك هذا يتحرق. هنايا ندير هكذا، يعني فريمون دوك هذيك هذه ترجع ليكم. ديروا سو كو فو فولي. هنا كانيت ندير شويه هذا، شويه لوز. من بعد تيك كاين توجور هنايا الدويره ندير فيها حبه تاع نوازيت، نديروه يبرد ولو ديسير تاعنا يلي بري. ريغاردي لا كولور كيفاش راه، شوفوا هو كيفاش راه. ريغاردي شبيه بالله الله. اي ريغاردي لا كولور نتاع لو شوكولا اي التشينا. ريغاردي وانتوما قولوا لي دوكا اسك عجبكم ولا لا. نحطو انا في الفريجيدير. نخلي شويه يبرد هنايا افون ما نحطو في فريجيدير. نحطو لهنايا. هادو نرفدهم، هادو كانيت نرفدهم. سوبر ميرسي. هو بنين ولا غير بنين فريمون très bon. Quel que soit le gâteau délicieux préparé, tu demeures le meilleur gâteau qui alors puisse exister. Dommage, alors dommage impossible à goûter. Alors Alain Haram, justement Anaya, je vous montre le dessert. ونسنى من عندكم تعاودوه، نسنى يعني من عندكم تعاودوه وتقولوا لي. دونك جاتون يلا عاودوه. بون هادو دوكا واش نديروا له؟ نمسحوا هذه، نمسحوا هكذا. شليديه دوكا واش ندير؟ نحكم هذاك اللحم ديالي. عندي هنايا ريسيبيون، نجبد هذاك لو كوموار ونجبد كامل اللحم ديالي. هاوليك اللحم هذا كاع نجبدو. بون سي ان بلا اللي ما فيهش بزاف المرقه، يعني ماشي شربه، لازم المرقه تجي ان تو بتي بو. سي بور سا اللي نقول لكم كي تمرقوا مرقوا بلا عقل. فوالا هاد المرقه تاعي هادي نرمي فيها هذاك الحميصه اللي انا الحميصه تاعي طايبه بيان بيان بيان. هاي ليك يعني شوفوها الحميصه تاعي شوفوها فريمون طايبه. دونك نرمي كيما تحبوا لا كونتيتي اللي حبيتوها تاع الحميصه. دونك من بعدك نزيد نخليها تغلي شويه باش تاخذ لو غو تاع المرقه. واش ندير؟
هذا نكسر له 4 حبات ولاد الدجاج. انا نكسر له 4 باسكو قلت لكم عندي كميه صغيره، دونك نكسر له 4 حبات ولاد الدجاج. قبل ما نكسر له 4 حبات ولاد الدجاج ندير له المعدنوس، باسكو كي تجي معدنوسيه تجي معدنوس. دونك ندير له ان بون بوكي نتاع المعدنوس، ندير له غير الورق، نقطعهم له هكذا رقيوق. بيان يعني ان بون بوكي، ان بون بوكي تاع المعدنوس. J'espère que vous voyez. بسم الله. هذا نرفدو. نكسر له هذوك 4 حبات ولاد الدجاج. J'espère que vous voyez. بسم الله. نشوف كاش ما نلقى كاش كيسيون ولا ديروا لي اشتراك في القناه تاعي تعيشوا. هادو نرفدهم. الوغ نجيب المقله انايا ديالي نحطها هنايا، نشعل عليها، ندير لها اون غوت نتاع زيت باش ما تلصقليش بيان سور، بصح قطره برك، قطيره برك تاع الزيت. فوالا هادي خلاص، عاود نرجعها. هذا بتيت كنسحقو. ندير له شويه برك نتاع الملح وشويه تاع الفلفل الكحل، مي فريمون ان تو بتي بو، كيما تقول سليمه يعلى الله يذكرها على خير، حق البيض وحق الفلفل الكحل. شعلت عليه فوالا. ما نقعدش نخبط بزاف بزاف بزاف، ان تو بتي بو هكذا. شوف علاش ما واش يطلعوا لي ميساج. فوالا ولا المرقه ما فيها والو، فيها غير البصل. هذا ما كان البصل وحميصه، هذا واش فيها، وطاب فيها اللحم. moi je la mets au four. très bien. شكون اللي قالتها لي هذه؟ دليله. alors très bien tu as قلتي un point magnifique. alors اللي ما يحبش انايا قلت لكم درتها لكم كي تاع زمان، كي تاع زمان زمان زمان. تحبوا ديروها dans un plat qui va au four واحد يجي très bien. individuel شويه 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 هكذا دون دي بوتي مول ان سيليكون ولا يجو تانيك مانيفيك. دونك هذا يرجع لكم. انا قلت لكم راح نديرها لكم اليوم كي تاع زمان. نقصلو دوك هذيك شويه هكذا. يلا جو في بروندر كيك شوز هكذا تاع سيليكون. بسم الله. عبالكم زمان ما كانوش عندهم بزاف لي فوغ، دونك كانوا يديروها هكذا في المقله. هذه نديرها هنايا باش تشوفوا. فوالا j'ai partagé partout. Merci Amel Océan, merci beaucoup, merci.
الله يسلمك نوال يعطيك الصحه. وي au four alors c'est plus facile. دوك هادك هنايا دوك تشوفوا مع تحكموا تبسي وتقلبوا دي فوا البيض يهرب لكم. سي فري كو سي با تري براتيك مي حبيت نديرها لكم كي تاع زمان. وعليكم السلام ورحمه الله. خدوج فوق دروج. الوغ لي كريب درت لكم دي كريب حلوين وشوكولا، درت لكم دي كريب مالحين تلقاوهم في يوتيوب. انا ما ندير لهاش لاصوص، وحده قالت لي انا ندير لها لاصوص. انا دوكا كي نديرها في التبسي نقسم هكذا مورسو نحطو في التبسي ونحط نسقي لاصوص وناكلو بالصحه والهنا. الوغ انايا قلت لكم جدي كان يعيطوا له الحاج يوسف في القصبه في علي مدفع. دونك كان عنده قلت لكم طابله نتاع فرويزي ليغوم، كان قدام العرسه. بون اللي يعرفوا لا كاسبه قدام العرسه في الدروج اللي يحبطوا للسويقه. الدروج اللي يحبطوا للسويقه كان تما عنده طابله، وكان يلبس يعني حتى مات ان 72. انا كان في عمري عام كي مات، حتى مات وهو يلبس سروال العرب ويلبس شاشيه ويدير شاش رقيق على، ويلبس كما كانوا يعيطوا له جيليه جيليه هذيك يلبسها. انايا كان يعيط لي حليمه سعديه، ملي زدت هو يعيط لي حليمه سعديه يعني عام برك كان يعيط لي حليمه سعديه. et puis c'était vraiment un homme extraordinaire. ماني aussi ماني كانت مولات الدار، كان عندهم ان ايموبل. عباكم انا واقيلا هذه نقلبها. بسم الله. ترارارا بسم الله. اوب اوب اوب. فوالا نشلل هذا. قلت لكم ماني كانت مولات الدار، دونك كانوا يتلاقاو في السطاح، يعني اللي طيب حاجات تذوق الاخرين. كانوا عباكم في لاكاسبا، اللي يعرفوا لاكاسبا السطح يطلع على السطح، دونك حتى الجيران تاع لي زوطخ زيموبل كامل يتلاقاو من سطح لسطح. وسورتو في العصر، قهوه العصر يجيبوا قهوتهم يشربوها كاع انصامبل. سورتو في رمضان يروحوا لوسط الدار ولا في السطح، ولا يقعدوا يقصروا مور العصر حتى المغرب، والمغرب يدخلوا لديارهم ميتو. كانوا في رمضان كانت تحكي لنا هكذا مانيتو ويما في رمضان الصباح كي تقعد لهم الشربه وتقعد لهم لو بلا يسخنوه كامل لي زونفون، يسخنوا لهم هذيك الماكله ويعيطوا لهم كامل، يتجمعوا كامل لي زونفون تاع الجيران ويمدوا لهم ياكلوا. ماني ماتت انا جافي 20 دونك ان 91 ماني ماتت الله يرحمها. كانت حتى كي ماتت وهي سروال المدور تاعها والكاساكا كانت تلبس لو بلون، بوكو دو بلون. نزيد شويه. كانت تلبس بوكو دو بلون اي دو بيج، كانت تلبس كيما تقول هي فيروزي، الا دوغي لا كولور هذيك بلو كلير الفيروزي. اي سورتو لو بيج اي لو بلون. راني شافيه كاساكات تاعها. وزمان كانوا هذيك القماش تاع لا دونتيل انجليز ما كانتش تتباع بزاف، دونك كانوا صحاب فرنسا يروحوا لفرنسا يجيبوا لها، اللي يروح يجيب لها القماش باش دير الكاساكات تاعها هكا دي مونش بوفون هكذا بجليل. كانت كي تروح للعراس هذاك الشنتوف تاعها. الوغ استناو تشوفوا هذه جو كخوا سي بون. هذا نسخنو هكا شويه. الوغ الشنتوف اللي ما يعرفش شنو الشنتوف سي ان مورسو دي تيسو ولا لاستيك، سورتو كانوا لاستيك هكذا نوار، يديروه ويحطوا فوقه فيه اللويز.
يحطوا فيه اللويز اون جينيرال تاع الربعه هكذا ولا تاع الزوج سا ديبون. يديروا كامل توتو تور سوا على صدرهم سوا يديروهم حزمات ومن بعد يديروا لو فيرموار هذاك يديروه نتاع ال50 لويزه تاع ال50 يديروها اون فيرموار. دونك سي كوم المحزمه تاع اللويز مي او بلو سامبل، يعني طولوا الشنتوف مالي كانت ديروا على صدرها، يعني كي كانت تروح للعراس تو ديروا هكا على صدرها. فريمون كانوا عندهم عادات اكستراوردينير، عادات مانيفيك. هذه جو كخوا كو سي بون. بسم الله اي بيب اورا. هاي ليك المعدنوسيه تاعنا الي بريت. واش ندير لها؟ نقسمها كيما كنت تقسمها انا ماني على 4 هكذا هكذا. نحطوها في تبيسي. قولوا لي واش من التبسي ندير؟ حبيت هذا تاع بكري حبيته، وحبيت تانيك هذا تانيك تاع بكري حبيته. دونك جو سي با، هي اون برينسيپ في هذا تجي خير، تجي شابه خير. خلاص نديرو فيه هذا. شتو نسقسيكم وقالك شاورهم وخالفهم في الامر نديرو هنايا باش يبان تبان خير. نرفد هنايا ان بتي تروك. الوغ هادي هكذا فوالا. هادي عاوديك سي بون. ندير نجيب مغرفه واحده اخرى. جيسبر كو فو فوايي وي. ندير هكذا شويه تاع الحميصه من شويه تاع المريقه فريمون ان تو بتي بو. شوفوا ندير شويه برك تاع المرقه. يعني قلت لكم ماشي شربه. وشوفوا المرقه دوك نوريها لكم كيفاش. هذا نحيه من هنايا. ندير لها شويه تاع برش تاع قارص دقيقه. بون معليش نقسمها هنايا. هكذا بريج قارص. نزيد شويه معدنوس. والمعدنوسيه تاعنا الي بريت اي الي تري بون. سي ان بلا خفيف مي ماشي ثقيل اي تري تري غوتو تري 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 بون. فريمون صدقوني غطيتو كامل بالمعدنوس. لا لا لو شارم تاعو كامل غطيتو بالمعدنوس. اوكي فوالا. هاوليك لو بلا تاع المعدنوسيه تاعنا. جيسبر كو فو فوايي. C'est un plat très simple كيما ناس الجزائر. très simple كيما ناس الجزائر. يعني احنا الجزائريين كامل on se la joue simple. on se la joue simple بصح. نروحوا يعني نقيسو هذاك العصب هذاك نقيسوه avec des trucs très très simples. بصح صدقوني لو غو هايل. غدوه من داك تقعد كيما راهي. الوغ vous allez me dire اللحم ولا الدجاج، اللحم والبيض. اي بان والله والو. si vous l'avez jamais essayé وقولوا لي. وشوفوا كيفاش تشوفوا اللحم. الوغ نحي لكم هذه الحميصه باش تقدروا تشوفوا اللحم. ريغاردي راكم تشوفوا اللحم كيفاش.
Regardez. Vraiment, c'est un truc, c'est un plat magnifique. Inch'Allah, j'espère que vous allez l'essayer. البلوزه aussi. alors تحبوا تسيوها كيما زمان قلت لكم الحليب السكر ولا مايزينا والمزهر. تحبوا ديروا ماورد ديروا ماورد المزهر وعلى فان ديروا القرفه. سي تري بون. سينو كيما درتها انايا كرويي موا يعني والله نوري لكم غير الحاجه اللي عزيزه على قلبي واللي نموت عليها. دونك اسيي لا وقولوا لي. جو سوي سور بلي vous allez être content ان شاء الله ان شاء الله. دونك قولوا لي اسكو سمحي لي ولكن طبع مغربي. طبع المغربي احسن الطبخ المغربي احسن طبخ في العالم. الطبخ المغربي احسن طبخ في العالم. شكون اللي قالتها لي؟ يبقى انا. الوغ شكون اللي قالتها لي؟ حبيت نشوف اسمها. او لا لا راحت لي. نعاود نلقاك. والله دوماج. elle est partie. elle est partie. عصام الأصلاوي. عصام الأصلاوي. الوغ عصام الأصلاوي اذا انت يا امراه ولا راجل سامحني نقول لك باللي الاكل المغربي اكل رائع. المطبخ المغربي مطبخ رائع. الطبخ المغربي يعني طبخ رائع. يعني المغربي شو بدي ماروكان. بصح الطبخ الجزائري لا يعلى عليه. لا يعلى عليه. الطبخ الجزائري طبخ من اروع ما يكون. طبخ اكسترا اوردينير. عندنا دي بلا مانيفيك. عندنا دي بلا ونقول لك باللي يعني الطبخ الجزائري والمغربي يعني ماروكان يتشابهوا. انتم عندكم الشاي المغربي احنا عندنا الشاي الجزائري. الشاي تاع بالنعناع لا يعلى عليه. بلان شوز بلان شوز. المطبخ الجزائري مطبخ رائع. وعندنا دي سونتين تاع وصفات وكلها ما ترمي منها حتى حاجه. من الشرق الى الغرب الى الشمال الى الجنوب. شوف حنايا بلادنا قد منها. مانيش نطيح بالمغرب يعني ما تفهمنيش غلط ولا ما تفهمينيش غلط ولا ما تفهمونيش غلط. ما نطيحش بالاكل المغربي يا اخي. بديت بيها وقلت لكم اكل رائع بصح شوف حنايا بلادنا قد منها. شوف الجزائر قد منها. دونك على قد المساحه نتاع الجزائر على قد التنوعات نتاع الطبخ نتاعنا والعادات والتقاليد اللي لا يعلى عليها. نشوف حاجه بكل روح رياضيه وبالقلب الصافيه. فريمون بالقلب الصافي وبالضحكه. هيا oui. La cuisine marocaine aussi, elle est très bonne. Elle est très bonne, la cuisine marocaine. La cuisine algérienne, elle est extraordinaire. Elle est extraordinaire. C'est son message. Rofran, Zitouna, je sais pas. عندنا أكل رائع. عندنا الطباق تلمون كان عندنا الطباق بزاف حتى ما نعرفوش واش نطيبو. تلمو يا بوكو راني نهضر على الاطباق التقليديه يعني الاطباق نتاعنا تاع الزمان. مانيش نقول هاد الاطباق مودرن اللي رانا تاني كنطيبوهم ميتو. نو الاطباق تاعنا التقليديه يعني اللي كانوا من زمان يطيبوه. وحنايا يعني تعلمنا على الجناس اللي كانوا في الجزائر على الاتراك يطيبوا. دونك تعلموا عليهم. انايا ماني كانت يعني ماني دايوغ زينها يقولوا زين تراكا. يعني تعلموا على الاتراك تعلموا على اليهود. كانوا يا اللي يسكنوا في العاصمه اللي يسكنوا في القصبه يشاطروني الراي. كانوا اليهود في القصبه واليهود ثاني كيطيبوا يطيبوا الملح
ويطيبوا الحلو، وكانوا متعايشين مع بعضهم يدوقوا هكا بعضهم. حنايا الجزائريين واليهود، عندك جارتك يهوديه طيبت حاجه تذوقك والاخرى تذوقها ويتعلموا. دونك عندنا دو تري بون بلا، وعندنا بزاف. Ah oui, vive la cuisine algérienne, vive la cuisine algérienne. وان شاء الله يا ربي. حنايا نتوما كانيت، نتوما قولوا لي تانيك في الكومونتير اي تو واش طيبوا واش ديروا، وان شاء الله يا ربي اشاك فوا راني في اليوتيوب ندير لكم دي تروك متنوعين في لي لايف ان شاء الله. كل خطره نديروا حاجه تقليديه. هاد الخطره رحت للعاصمه، ان شاء الله لا بروشين فوا نروح للغرب، نروح عند اهلنا، اهل الغرب، اهل الكرم تانيك، ومن بعدك نزيد نروح عند شرق الجزائر، قسنطينه وسكيكدا وعند نابا بلان. عندنا القبايل، عندنا التكربابين، الطعام، هذاك لو بان بالاعشاب. يعني نقعد هنايا، نقعد معكم 5 سنين ولا 6 سنين وانا غير نهضر وما نكفيش. ان شاء الله يا ربي لا سيمين بروشين اذا احيانا ربي نروحوا للغرب الجزائري، نديروا ان بلا تراديسيونيل غربي، ونزيدوا نروحوا للشرق، وان شاء الله اشاك فوا نديروا منطقه. وقولوا لي نتوما تانيك واش طيبوا، ونديروا لي بلا تراديسيونيل تاعنا، و اوكان بلا ما يعلى على الاخر. لي بلا تاعنا كامل ترو بون. وشوفوا دي بلا تري سامبل. الشطحه تاع الدجاج واش فيها توم والدجاج ومريقه وطوماطيش. قولوا لي البنه تاع الشطحه تاع الدجاج كيفاه. قلت لكم او ديبيو تاع لو لايف، جو سي با انا واش نقول لكم، اللحم بالكرافس، ولا اللحم بالكرافس يا سيدي برك، ولا بالخرشف، اللحم بالخرشف معقود. سي اون توري، سي ان ديليس، اون توري. الطعام الكسكس طعام عندنا اكثر من 300 وصفه في الجزائر نتاع الكسكس نتاع الطعام. وكل واحد كيفاش يديروا، وكل واحد بنته تاكلي واحد تنسي الاخر، تاكلي واحد من منطقه لمنطقه، من منطقه لمنطقه. ما احلاها جزائرنا، واطباق جزائرنا وتقاليد جزائرنا. نحبكم كامل واحد اللي راكم هنايا تفتخروا انكم جزائريين، وانكم عندكم قحد الثقافات وقحد التقاليد وقحد الاطباق. صدقوني دي فوا ما تحسولهاش، يكون عندكم حاجه وما تحسولهاش. انا حسيت لها كي خرجت من الجزائر، هذه حسيت لها كي ندير حاجه. انا بور موا يا سيدي نقولوا دولمه قرعه وبطاطا. دولمه انا نعرف لو غو تاع الدولمه بنينه هكتو. كي جيت للخارج نطيبها ا دي زيترونجي ونشوفهم سي بون كيسكو سي كسا واو لو غو. الوغ تزيد تطلع انايا نقولي صح الي بون، سي فري الي بون. دونك ما تستقلوش باكلنا، على بالي بلي ما تستقلوش به، وعلى بالي بلي يعني تعرفوا له كامل قيمته. وحنايا اكلنا بسيط وفيه الذوق، وحنايا ناس ذواقين. والمغرب العربي كامل، لا المغرب العربي حنايا اكلنا يتشابه بزاف. اهلنا تاع الغرب تموشنت ووهران اكسيتيرا يطيبوا بزاف كيما لي ماروكان، عنابه وقسنطينه يطيبوا كيما التوانسه اكسيتيرا. دونك المغرب العربي حنا كنا بلاد وحده. دونك المغرب العربي اكلنا يتشابه بزاف. اكلنا تاع الجزائر رائع. Yes, of course, I'm proud of. Yes. We have to be proud of to be Algerian. 1 2 3 viva l'Algérie. يسلمكم يعطيكم الصحة. ميرسي. شوفوا البلوزة تاعنا.
نمسح شويه هذه بعدا، راه كامل نمسحوا شويه برك. فوالا هكذا. يا سلام يا سلام يا سلام. حبيتكم ندني لكم هذه تشوفوها. regardez comme elle est belle. دوك تشوفوا نجيب لكم ان بتي مورسو. شوفوا لا كولور تاعها comme elle est belle. لو جون لو فير. زيدوا لها هكذا قطيرات نتاع سيترون غير هكذا برك. ما حبش. هيا فوالا هكذا très bien. نجيب فرشيطه. Je vais prendre un petit morceau. Je vais vous le montrer. Regardez. Regardez. سامحوني شهيتكم في الجنة. والله ما نزد عليكم كلمه. اللي عندهم الله اون توري ان ديليس. اللي يعرفوه راهم على بالهم، اللي ما يعرفوهش هيا غدوه روح شرو نص رطل اللحم تاع غنمي، ربع حبات ولاد الدجاج، شويه معدنوس ويلا. شوفوا regardez moi ça. Attendez, voilà. Regardez-moi ça, regardez comme c'est beau, comme c'est bon. C'est magnifique. C'est vraiment magnifique. مع المريقة هذيك c'est extraordinaire. Vraiment extraordinaire. حبيت ندوق البالوزة، راهي سخونة سي سور راح تدور على قلبي. الوغ الا السمانة الجاية ما جيتكمش عارفوا بلي قلبي مازال داير بصح ندوقها. واش حبيت نقول لكم؟ حبيت نقول لكم يعني تقعد لا تيكستور تاعها تقعد كريمي، يعني تقعد هكذا فوالا كوم اون كريم. regardez جبد معاها الشوكولا. regardez دي بيبي شوكولا ولا غير بردت ما تدور على قلبي ما والو. alors le croquant نتاع لي بيبي شوكولا et le croquant نتاع هذاك اللوز اللي درناه اذا شفيتو درت له اللوز افيلي. alors regardez-moi ça. قولوا لي c'est un dessert simple نتاع nos grand-mères, nos anciennes grand-mères. ما ينافسش لي ديسير نتاع بوكوز و لي غران شيف. لا والله غير ينافسوا ولو غو تاع التشينا الشوكولا حاجه عظيمه، فريمون حاجه عظيمه. يعني اشاك فوا كي ندعو ربي حنايا المسلمين كي ندعو ربي نقولوا الحمد لله يا ربي اللي جعلتنا مسلمين، يعني اللي زدنا مسلمين. انا نزيد تانيك حاجه واحده اخرى، يا ربي الحمد لله اللي جيت جزائريه. اللي جيت جزائريه فريمون كيما يقولوا لي زانغلي I'm proud to be Algerian. Je suis très fière d'être algérienne. très fière. الحمد لله يا ربي. بقينا نخليكم انايا، يعني كان جات ليا نقعد معكم حتى الغدوه ان شاء الله. نقعد هنا في القاعه نربع ونحط لكم التليفون ونقعدوا ليك ليا المولوديه نقصروا بصح هذيك هي نتلاقاو ان شاء الله في ان اوتر لايف.
جو في vous faire un autre live ان شاء الله. نجيبوا طبق من اطباقنا التقليديه ان شاء الله. عندي بوكو دو سوربريز هاد لا سمان في اليوتيوب. دوك ندير لكم ان شاء الله هذاك لو ماربري، سموه كيما تحبوا، ماربري روشي ولا ماربري سنيكرز ولا كيما تحبوا. il est magnifique نديره لكم ان شاء الله très bientôt. درت لكم غانيت ان غاتو شوكولا دوما ان شاء الله نحطه لكم، ان غاتو شوكولا سوبر سامبل، شوكولا نوات كوكو روعه. راح ندير لكم وقت السفرجل ندخلوا عليها سفرجل، ندير لكم معجون تباسه، ندير لكم تانيك دي بلا بالسفرجل ان شاء الله. enfin بلان شوز بربي ان شاء الله برك ربي يعيشنا ان شاء الله، ونكونوا ملحيين ونكونوا مهنيين ان شاء الله. قبل ما نروح حبيت نقول لكم حاجه. شحال رانا؟ تري بيان. حبيت نقول لكم حاجه. اشاك فوا نقول لكم تهلاو في ماليكم، تهلاو في والديكم، في الناس الكبار. هاد الخطره نقولها لكم كانيت، تهلاو في ماليكم، في الناس الكبار اكسيتيرا. تهلاو في ولادكم ان شاء الله، تعيشوا تهلاو في ولادكم. انايا جو في دي كوشمار ان سو مومون، جو في دي كوشمار على هاد الدراري اللي راهم يختفوا. عندنا هاد الظاهره هادي ما فهمتهاش انايا، تاع ولادنا اللي راهم يديسباريس. دونك تعيشوا، ما تخلوش ولادكم يخرجوا، مام يقضيو عند مول الحانوت اكوتي ما تخلوهمش، عينكم على ولادكم. مام كبار انا نشوفوهم 13 ans 14 ans 15 ans يديسباريس. حنا لي زالجيريان elles font pas de fugue، حنايا لي زادوليسونت تاوعنا elles ne font pas de fugue، ما يهربوش، ما عندناش هذه في ثقافتنا، في on n'a pas ça. donc c'est des disparitions. je sais pas واش راهو يصرا، je ne sais pas. donc تهلاو في ولادكم صغار ولا كبار، توجور معاكم. اذا كنتو في طونوبيل وحبطوا عند مول الحانوت ما تخلوش ولادكم في الطونوبيل، ما تخلوا الطونوبيل نايضه ودراري داخل الطونوبيل ما تخلوهمش. سا فو كوت غيان تدو ولادكم في يدكم تشروا هذيك الحاجه وتعاودوا تولوا، سينو خلوا معاهم واحد كبير. وتهلاو في ولادكم وما تخلوهمش يروحوا يخرجوا وحدهم، ومام القضيان ما تمش ان شاء الله ربي يحفظهم. ما تخلوهمش، عينكم على ولادكم، وان شاء الله يا ربي يستر كامل الدراري. وهاد الدراري هادو اللي راهم مختفيين ان شاء الله يا ربي عن اقرب وقت يدخلوا غانمين سالمين ان شاء الله يا ربي. فوالا واش حبيت نقول لكم، يعطيكم الصحه اللي كنتوا معايا. سي توجور ان بليزير d'être avec vous. c'est un moment de plaisir. انايا دوكاتيك نحي الطبليه تاعي نحس بواحد الفرحه، نحس فريمون فرحه اونيك. ومن بعد نعاود نشوف لو لايف، نقعد نشوف فيه ونبدا لي كريتيك على روحي. نو هادي علاش درتها هكذا وهادي علاش درتها هكذا، نصلح الغلطات تاعي اون اوتر فوا ان شاء الله. مي نتوما يعطيكم الصحه اللي راكم معايا كاع لو لون، ماشي غير في لو لايف هذا، كاع لو لون تاع مشواري. ميرسي. ديروا لي اشتراك في القناه تاعي، قولوا لحبابكم كامل، لصحابكم كامل، لفاميلتكم كامل، قولهم كاينه وحده ديروا واحد الحوايج هايلين. هلا قولوا لهم وديروا لي اشتراك. يعطيكم الصحه، تهلاو في روحتكم. نتلاقاو ان شاء الله عن اقرب وقت. نبقيكم بسلامه ونقول لكم ان شاء الله يا ربي نتلاقاو ديما في ساعه الخير.